السلام عليكم، أنا في مدينة تيارت، هنا في حي 1900 سكن معروف بالأتراك. هذا مسجد محمد الفاتح راه يعاني بزاف. هذا البيطون اللي داروا في السناتير ها وين راكم تشوفوا فيه مكولي، هذا جابوه بالكريدي، جابوا 57 متر هنايا، تقامت لهم ب 38 مليون بسومة 700 في المتر، يعني béton préparé. راه مازال les voiles ومازال ال piliers تم يعانوا، عندهم سنوات ومازال ما خرجوش من الارض هنايا. انا ندير نداء يعني كاع للشعب الجزائري سواء في الخارج ولا في الداخل، يعني كاع اللي بغى يتقدم هنايا، هذا مسجد تاع الجميع، وحنا كمسلمين يعني نهضروا على حاجات تاع خير كاع نشاركوا فيها ان شاء الله بربي. اللي يبغي يدير اجر، ها كان الرقم الهاتف تاع رئيس اللجنة هاوينا في التليفون، يتصلوا به يعني هنا باه يجي باه يشروا ال béton préparé ويخلصوا الكريدي تاعهم. هذا الدين اللي راه فيه، يعني هذا الدين كما نقول ماشي في غير اصحاب المسجد، هذا الدين هذا كاع راه فينا احنا، كاع مسؤولين عليه كامل. هذا خاطر هذا مسجد من بيوت الله، هذه صدقه جارية، ماذا بكم تقدموا هنايا، والحاضر يعلم الغايب. و partage في سبيل الله، عاونونا في سبيل الله. و partagez الفيديو هذا، بارك الله فيكم.